السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في هذه الحصه. اذا في هذه الحصه ان شاء الله غادي نشوفوا التتمه ديال الدرس ديالنا. وصلنا للغيزونمون بار كونترابوزي، هذا لو تروازيام غيزونمون. الوغ في هذا الغيزونمون هذا كما قلنا سابقا كاع لي غيزونمون كيعتمدوا على اون لوا لوجيك، يعني شي حاجه اون لوا لوجيك. قلنا اون لوا لوجيك هو واحد القانون، يعني اي برهان خصو يعتمد على واحد القانون باش يمكن لينا نقولوا هذا البرهان راه فعلا صحيح ونثيقوا في هذا البرهان. يعني بحال مثلا في المحكمه اي دليل كيستند للقوانين، ما يمكنش نسميو شي حاجه دليل الا ما كانتش مبنيه على قوانين. نفس الشيء هنا. دونك وصلنا للتروازيام ريزونمون بار كونترابوزي. هذا ريزونمون بار كونترابوزي الوغ هاد لابليكاسيون بعدا اون نقدروا نكتبوا كاع هذه. D'abord, P implique Q, c'est une implication. Il a donné la négation de implique Hadi. Donc P implique Q est une proposition, c'est quand même la proposition. Donc il a قلبناها إلا رجعنا Q bar implique P bar. هذه la proposition كاملة كتسمى appelée تتسمى l'implication ou la contraposée. C'est la contraposée de l'implication P implique Q. Donc l'implication هذه بحال عكستيهم، ولكن الاولى الثانيه نفيتيها والاولى نفيتيها. هادو عكستيهم بحال قلبتيهم ودرتي ليهم لا نيغاسيون. ولكن هاد لامبليكاسيون هادي تتسمى لامبليكاسيون لا كونترابوزي ديال هادي تتسمى لا كونترابوزي ديال لامبليكاسيون الثانيه. دونك هادي تتسمى لا كونترابوزي. الوغ دابا ندوزو للبروبوزيسيون. شنو كتقول لنا البروبوزيسيون؟ هاد البروبوزيسيون كتقول لنا هادو متكافئين بحال يعني هاد لا بروبوزيسيون بي او بيان P implique Q بحالها بحال Q bar implique P bar بحال. هذه est une proposition est une loi logique. هذه est une loi logique. يعني هاد la proposition راها toujours vrai. هاد la proposition كاملة راها toujours vrai. C'est une loi logique. هذه est une loi logique. و le raisonnement بطبيعة الحال qui est basé sur cette loi on l'appelle raisonnement par contraposé. أنا ما غاديش نكتب هاد الجملة هنا. le raisonnement dans lequel on utilise هاد la loi logique هادي تتسمى la contraposée اللي كنستعملو فيها la contraposée. هنا نقدروا غير نعطيو واحد اللمحات باش نفهموا هاد لو raisonnement، هاد ليكيفالونس هادي علاش دائما صحيحة، علاش هاد الشيء عنده نفس المعنى ديال هاد الشيء. بحال مثلا إلا قلت لك شوف معايا مزيان غادي نقراها هكا: إذا جبتي فوق 10 راك غادي تنجح. هذه لا بروبوزيسيون الأولى. إلا جبتي فوق 10 راك غادي تنجح. شنو غادي ندير؟ غادي نقلب هذه. إلا ما نجحتيش راك غادي تنجح، العكس ديالها هو إلا ما نجحتيش. إلا ما نجحتيش عرف راسك العكس ديال هذه جبتي فوق 10 هي ما جبتيش فوق 10. إذا نعاود نقراها: إذا جبتي فوق 10 راك غادي تنجح، إلا ما نجحتيش عرف راسك ما جبتيش فوق 10. دونك كنظن مفهومه. إلا جبتي فوق 10 راك غادي تنجح، إلا ما نجحتيش راك ما جبتيش فوق 10. دونك فوالا هادو عندهم نفس المعنى. إلا ما نجحتيش راك ما جبتيش فوق 10، حيت إلا جبتي فوق 10 راك غادي تنجح. دونك هادو متكافئين عندهم نفس المعنى. يعني نقدر نقول لك الجملة الأولى تستنتج الثانية. إلا جبتي فوق 10 راك غادي تنجح. إلا عطيتك هاد البروبوزيسيون تقدر تستنتج الثانية. إلا ما نجحتيش هذا كيعني بأنك ما جبتيش فوق 10. Donc voilà, c'est le raisonnement, ce qu'on appelle le raisonnement par la contraposée. Donc le raisonnement par contraposée, on a des exemples. Donc on a des exemples, je faut que je dire la rédaction dialogue. Exemple, au fin de pourquoi on a besoin de ce raisonnement? Maintenant, il a dit la proposition quel que soit n appartenant à n, il est qu'un n au carré et impair implique n et impair. Donc l'implication هذه
حنا مولفين كيفاش كنخدموا لامبليكاسيون. لا كونترابوزي كنخدموا اون امبليكاسيون سواء تكون ديكلاري ديك لامبليكاسيون ولا ما تكونش ديكلاري، حيت بعض المرات كاين دي بروبوزيسيون اللي كيكونوا دي زامبليكاسيون ولكن كيكونوا مكتوبين ماشي بالرمز، يعني ما كيكونوش مكتوبين بالرمز او ما كيكونوش مكتوبين بشكل واضح يعني بالرمز. دونك هنا هي اون امبليكاسيون. الا بغينا نخدموا هاد لامبليكاسيون حنا شفنا واحد الريزونمون سابقا بان كنستعملوا ريزونمون ديريكت. شنو هو الريزونمون ديريكت؟ كنطلع الا بغيت ندير هاد البروبوزيسيون la question vient montrer que. Donc, montrer que la proposition est vraie. L'activité de montrer que, ma tête est vraie. Puis, on voulait montrer que la proposition est vraie. Donc, il y a une mise de l'application. خاصني مثلا بلا ميثود اللي شفنا في الريزونمون اللي قبل، خاصني ننطلق من ان او كاري امبير ونوصل ان امبير، ولكن هادشي ماشي دائما كيكون ساهل. هنا ان او كاري امبير امبليك ان امبير ماشي ساهله، شي شويه صعيبه. دونك شنو كنديرو هنا في هاد الحاله هادي؟ نقدروا نستعملوا هذا الريزونمون هذا، نكتبوا par contraposé il se fait de montrer إلا بغينا نبينو هادي حيت بحال هما متكافئين فاش يكونوا دو بروبوزيسيون ايكيفالون. دابا هادي راه بحال هادي، إلا بغيتي تبين هادي il suffit تبين هادي، نتوما بحال إلا كانت هادي فغي حتى هادي فغي، كانت هادي فوس هادي فوس. حنا بغينا نبينو هادي فغي il suffit de montrer هادي فغي. دونك شنو غادي نديرو؟ il suffit de montrer لا كونترابوزي ديال هادي. شنو هي لا كونترابوزي ديال سو كي شونج؟ راه ما كنديروش لا نيغاسيون، يعني هاد الكونتيفيكاتور كيبقى كيما هو كال كو سوا ان ابارتونون ا ان. suffit de montrer quel que soit un appartenant à n. ما كنديروش لا نيغاسيون هنا ديال هادي، كنديرو لا نيغاسيون ديال ماشي لا نيغاسيون، كنقلبو هادو، يعني كنرجعو هادو كنقلبوها كنبداو هي الاولى ان وكنفيو هادي. شنو هو العكس ديال ان امبير؟ هو ان ايبير. هادي كترجع هي الاولى، امبليك هادي كترجع هي الثانيه. ان او كاري شنو هو العكس ديال ان او كاري اي امبير؟ العكس هو بير، حيت الا ما كانش امبير راه غيكون بير. العكس ديال ان او كاري فردي هو زوجي. اذا دونك بور مونطري بار كونترابوزي il suffit de montrer هاد لامبليكاسيون هادي et pour cela soit n appartenant à n. الا بغينا نبينو هادي كنديرو soit n appartenant à n، كنطلقو من هنا وكنوصلو on a ولا كنكتبو سيبوزون ولا اللي بغينا on a n. الا كان n يبير هادي سبق لينا شفناها في الحصه اللي قبل. n الا كان بير implique il existe k appartenant à n tel que n égale 2k، حيت الا كان زوجي غادي يكون كيتكتب على شكل 2k جوج في عدد، بحال مثلا 4 كيتكتب على شكل جوج، 6 كيتكتب على شكل جوج في 3، 8 جوج في 4، اي عدد زوجي كيتكتب على شكل جوج في عدد. و هادشي اللي بغينا نوصل n au carré بير خصنا نرفعو او كاري. دونك implique il existe k appartenant à n tel que n au carré égale 2k au carré. دونك هنا au carré غيعطيني 4k au carré. implique il existe k appartenant à n tel que n au carré égale 4k هي 2k au carré. Donc, il existe k appartenant à n ou bien k' tel que n au carré غيكون كيتكتب على شكل 2k'. وهنا إلا كان n au carré كيتكتب على شكل 2k' يعني n au carré إيبير. انطلقنا من هنا وصلنا لهنا، شنو غادي نقولو دابا؟ دو لو ريزولتا. راه حنا جاوبنا دو لو ريزولتا ومنه النتيجة اللي تنتظروها راح نوصلنا لها. ناخدو maintenant le deuxième exemple. Donc إلا خدينا le deuxième exemple. Alors إلا خدينا le deuxième exemple مثلا ناخدو تقريبا نفس la question. Montrer que, donc là le deuxième exemple, montrer que quel que soit x appartenant à R ديفيرون. دابا هنا كتاخدو حتى لي زاستيوس، هادي لي زيكزامبل اللي كنديرو هنا دابا مهمين بزاف نبقاو حتى يعني عاقلين عليهم. إلا كانت مثلا x ديفيرون دو موان 4 et x ديفيرون دو 0 implique que x au carré plus 4x ديفيرون دو 0. إلا كان x كيخالف ناقص 4 وكيخالف 0 النتيجة غتكون كتخالف 0. إذا كيفاش غنديرو نخدمو هنا؟ نفس الشيء ريبونس
par contraposé, tiens, par contraposé, دائما نجاوب بهذه الطريقة par contraposé et se fait de montrer يكفي نبينو par contraposé, il suffit de montrer la contraposée de l'implication. Il suffit de montrer quel que soit le quantificateur ما كنبدلوش ما كنديروش لا نيغاسيون هذه كنأكدها راه لا نيغاسيون كنديرو غير هاد لي بروبوزيسيون اللي كاينين هنا، اما الكونتيفيكاتور لا، حيت هنا لامبليكاسيون بوحديتها، ها لامبليكاسيون فين كاينه كنبدلو غير الشيء اللي داخل لامبليكاسيون. دونك كيل كو سوا اكس ابارتونون ا ار كتبقى هنا كنقلبو هادو، يعني كنرجعو هنا x au carré plus 4x la négation ديال différent de 0 هي égale 0 implique x différent de moins 4 هي x égale moins 4 et la négation ديالها هي o ou x la négation x différent de 0 هي x égale 0. voilà la question اللي خصنا نبينو. دونك خصنا نطلقو من هنا ونوصلو لهنا. هنا غادي نستعملو الريزونمون ديالي بيان سور في لا كونترابوزي. غير الفكره الاولى هي ليدي ديال الريزونمون باغ كونترابوزي، اما لا سويت راه ايت ان ريزونمون ديريكت. دونك ايت ان ريزونمون ديريكت. الوغ شنو غادي ندير؟ سوا x appartenant à 1 on a دونك غنطلقو من هنا. هنا علاش ما قدرناش نخدمو على ديفيرون؟ حيت ما يمكنش تمشي بديفيرون ودير شي خدمه، حيت في الخدمه على ديفيرون ما كنقدروش نديرو خدمه. مثلا دابا x ديفيرون دو موان 4 و ديفيرون دو 0 ما يمكنش تعرف x او كاري زائد 4x شحال تساوي ديريكتومون، يعني هكا كالكول ما تقدرش تعرف شحال ديفيرون موان 4 ولكن شحال تيساوي. واش مفهوم؟ دونك داكشي كنفكرو في لا كونترابوزي، و بيسك هاد لا بروبورسيون اللي كتبت هنا وهادي اللي سولونا عليها سون ايكيفالونت، يعني بحال يعني الا كانت هادي فغي حتى لا بروميير اي فغي، سي هادي فوس حتى لا بروميير اي فوس. دونك سوا x appartenant à r on a وهنا نمشيو باغ ريزونمون ديريكت on a x au carré plus 4x اذا كان كيساوي 0 امبليك هنا نديرو لا فاكتوريزاسيون سينون نديرو دلتا ديسكريمينون دلتا الا كان مثلا 3 ديال لي نومبر. الوغ هنا لا فاكتوريزاسيون سوفيزونت. دونك هنا الا عملنا شنو غادي نلقاو؟ غادي نلقاو هادشي اللي غيعطينا x ايكال 0 و x بلس 4 ايكال 0 اللي غادي يعطينا x ايكال 0 و x égale moins 4. Donc, maintenant, ça l'est. Donc, on a x au carré plus 4, x égale 0, ça a le résultat. D'où le résultat. D'où le résultat. فاش نوصلوا داكشي اللي بغينا نبينو كنقولوا d'où le résultat. احنا وصلنا. Donc voilà. On a terminé هاد le raisonnement. Merci de votre attention. تلاقاو فيديو جاي ان شاء الله ونشوفوا التتمه ديال الدرس. Merci.